السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد على قناة كروشيه كريمان. النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض جوانتي تريكو بغرزة الضفيرة. الجوانتي بتاع النهاردة إن شاء الله هنشتغله بخيط هيمالايا افريداي سوبر لوكس، وهنستخدم معاه سنارة دائرية مقاس 5. السنارة الدائرية بتخلينا نشتغل جوانتي بدون أي خياطة، يعني بيبقى بشكل دائري. حتى الصبع بنشتغله بشكل دائري على السنارة، مش بيكون فيه خياطة خالص. ده طبعا بيدينا شكل أحسن، بيبين الجوانتي كأنه جاهز، وكمان مش بيكون فيه أي كلكعة من جوه بسبب الخياطة. الجوانتي بتاع النهاردة جوانتي حريمي، ولكن مش عايز يعني الستات اللي ايديها رفيعة شوية، لا، عاوز ستات اللي صوابعها مليانة، ايديها مليانة شوية، لأنه مقاسه كبير سنة. او هنضطر نغير في العدد، طبعا هيكون حاجة بسيطة قوي نقدر نعدلها. ده شكل الجوانتي بتاعنا اللي هنشتغله النهاردة. طبعا دي الفردة الشمال، لان طبعا الجوانتي فيه ضفيرة، فهيكون فيه فردة يمين وفردة شمال، لان الضفيرة طبعا لازم تكون عند ظهر الايد. وطبعا خلال الفيديو ان شاء الله هنشرح الفرق بين الفردة اليمين والفردة الشمال. الموضوع بسيط جدا. طبعا بصوا، هو انا ايدي صوابعي صغيرة او رفيعة، هو باين واسع سنة، ولكن لو الايد مليانة شوية هيكون مظبوط جدا عليها. انا هشتغل الخيط على فتلتين، والجوانتي ده هياخد تقريبا 75 جرام، وهحتاج حافظ الغرز ده واربع دبابيس علامات، والاداة ديت بتاعة الضفيرة، عشان الضفيرة ممكن تستخدمه مكانها اي دبوس، وكمان حافظ الغرز ممكن برضو نستخدم دبوس مكانه. وعايزة ابرة تشطيب ومقص، وإبرة دائرية مقاس 5. دلوقتي هبدأ أشتغل معاكم الإيد اليمين من الجوانتي. هجيب الخيط على فتلتين، أنا بسحب الفتلة اللي جوه الشلة والفتلة اللي بره، وبشتغل الاتنين مع بعض عشان ما اضطرش أجوز كل الشلة، وأنا مش محتاجاها كلها على جوز لأنه هيفضل منها. هشتغل 35 غرزة، فهعمل 35 لفة على السنارة عشان أعرف كمية الخيط اللي أنا محتاجاها. ال35 غرزة دول بينقص منهم غرزة، فبيبقوا 34 غرزة بس. دول 34 لفة. هفكهم طبعا معلمة الخيط بإيدي، هاجي عند العلامة اللي أنا حاطة إيدي عندها وأبدأ أشتغل الغرز. هشتغل 35 غرزة، دول 2 3 4، وهكمل 35 غرزة. كده أنا عملت 35 غرزة. دلوقتي عشان أبدأ أشتغل لازم أحط طرفين على السنارتين عشان أقدر أشتغل الغرز. فهعمل ايه؟ هرجع الغرز معظمها كده لورا، هسيب جزء من الغرز ارجعه على السنارة، على طرف السنارة، وهاخد جزء من الغرز اللي انا حطيتها على السلك احطه على السنارة التانية. يبقى جزء من الغرز هيكون على السنارة،
وجزء على السلك وجزء على السنارة التانية. بالشكل ده. طبعا احاول ان انا ملفش الشغل عشان اشتغل. طبعا هخلي الجزء اللي فيه الخيط على يميني عند ايدي اليمين، فهلف بالشكل ده وهبدأ اشتغل. هشتغل اول غرزة عدل، وبعد كده هقفل غرزة من على السنارة عشان اقفل الدايرة. هنزل الغرزة اللي ورا كده بالشكل ده. كده انا اشتغلت غرزة عدل. انا بشتغل الاطار الاول دوت من غرزة البليسيه، غرزة عدل وغرزة مقلوب. انا اشتغلت غرزة عدل وهبدأ اشتغل غرزة مقلوب. غرزة عدل وغرزة مقلوب، شغل اول سطرين بيكون صعب شوية، ولكن بعد كده لما بنشتغل 3-4 سطور الشغل بيطول عندي ويبقى الشغل اسهل، لان بيكون يعني تملكناه اكتر من اننا نكون بنشتغل سطر واحد. دلوقتي الغرز خلصت من على السنارة الشمال. اللي انا هعمله ان انا هشد السنارة اليمين بالشكل ده وارجع كل الغرز ناحية السنارة الشمال، ادخل تقريبا نص الغرز على السنارة واسيب النص التاني على السلك، وابدأ اكمل شغل. وكل ما الغرز تخلص من على السنارة الشمال اشد الغرز او اشد السنارة اليمين، ارجع الغرز كلها ناحية السنارة الشمال. بكمل شغل، بشتغل غرزة عدل وغرزة مقلوب لحد ما اشتغل 12 سطر. وطبعا لان عدد الغرز معايا زوجي، فدايما الغرز العدل هتبقى فوق الغرز العدل والغرز المقلوب هتبقى فوق المقلوب. فانا هشتغل 12 سطر حتى من غير ما ابص الغرزة اللي تحت مثلا عدل ولا مقلوب عشان اشتغل اللي فوق زيها، لان غرزة الجرسيه فوق العدل عدل وفوق المقلوب مقلوب. فانا هشتغل كده على طول بدون اي تغيير لحد ما يبقى عندي 12 سطر. طبعا ده شكلهم لما هيخلصوا. بالشكل ده بعد كل 7 من دول عبارة عن سطر. لما بعد 12 7 يبقى انا عملت 12 سطر. وطبعا بعرف نهاية السطر من طرف الخيط اللي بيكون في اول سطر. بعد كده بزود عشان اعمل الصباع، وبفصل غرز الصباع واشتغل بشكل منتظم بدون تزويد عشان اشتغل الجزء اللي فوق برضو بيكون بشكل دائري. انا هخلص الجزء ده وارجع لكم مرة تانية عشان نبدأ التزويد ونبدأ الضفيرة مع بعض.
ده بيكون شكل ال12 سطر بعد ما خلصوا. طبعا بنعد كده كل 7 من دول بتمثل سطر. بعد كده هبدأ اشتغل معاكم الجزء ده. في طبعا جزء زي ده بنزود فيه عشان نعمل صوبة، وفي تقسيمة معينة عشان نشتغل الضفيرة. طبعا بتختلف الايد اليمين عن الايد الشمال، لان لو الايد الشمال طبعا اشتغلنا الضفيرة في الاول وبعد كده اشتغلنا جزء السادة. لو الايد اليمين هنشتغل جزء السادة الاول وبعد كده الضفيرة. طبعا هشرح لكم ده دلوقتي. في اليد اليسرى اللي هو الجوانتي اللي انا عملته ده، اول حاجة في غرزتين هنا دولت اول غرزتين في السطر، بزود قبلهم وبعدهم قبلهم وبعدهم. وطبعا الغرز اللي بزودها بزود قبلها وبعدها برضو، مش قبل الغرزتين بس يعني. يبقى في غرزتين بتوع الاصبع، وبعد كده في 16 غرزة بتوع الضفيرة اللي هو وش الايد او ظهر الايد اسفة. 16 غرزة للضفيرة، طبعا ده في الايد الشمال. وبعد كده 16 غرزة بتوع وش الايد اللي هو الجزء ده بيكون جزء سادة كله عادل. غرزة جيرسي، او هي يعني تعتبر غرزة مرنة لاني بشتغل على السنارة الدائرية. ال16 غرزة بتوع الضفيرة دول انا بزودهم اخليهم 20 غرزة، لان طبعا الضفيرة بتقلل المساحة. بعمل ايه؟ بشتغل 3 غرز وازود غرزة، 3 غرز وازود غرزة، 3 غرز وازود غرزة، 3 غرز وازود غرزة، وبعد كده بشتغل اخر 4 غرز. الدواير ديت هي غرزة الزيادة اللي انا بزودها. هعلمها كده. لو عدينا 3 و1 4 و3 و1 و3 و1 و3 و1 و4 غرز في الاخر هيطلعوا معايا 20 غرزة. اليد اليمنى بقى هيكون الوضع مختلف شوية. هنعمل برضو غرزتين الصباع الاول خالص، بعد كده هنشتغل 16 غرزة لان الايد العكس، يبقى اشتغل الصباع الاول. بص ده لما نشتغل لما نلبسه في الايد اليمين بقت الضفيرة جوه. فانا في الاول خالص بعد غرز الصباع هشتغل اللي هو ال 16 غرزة اللي بنشتغلهم غرزة مرنة او غرزة الجيرسي اللي هي على السنارة العادية، وبعد كده بشتغل ال 16 غرزة بتوع الضفيرة. وطبعا برضو ال 16 غرزة دول بنزودهم نخليهم 20 غرزة. نفس طريقة التزويد دي، ولكن بنبدأها من العكس، يعني ال4 غرز الأول عشان هما اللي يكونوا ناحية ال 16 غرزة بتوع وش الإيد، لأنه فوق في الإيد اليسرى كانوا ال4 غرز دولت هما اللي ناحية ال 16 غرزة بتوع وش الإيد، فلازم نبدأ بيهم في الإيد اليمنى يبقوا برضو هما اللي ناحية ال 16 غرزة عشان الضفيرة تكون في نفس المكان في الإيدين. الغرز دي هتبقى 20 غرزة. يبقى أول حاجة هبدأها هما غرزتين بتوع الصباع، هنبدأ بالشكل ده. هدخل تقريبا نص الغرز كده عشان اعرف اتحرك. دول اول غرزتين هعمل ايه؟ هزود قبلهم وبعدهم. دول الغرزتين بتوع الصباع. طريقة التزويد ازاي؟ انا بسحب الغرزة كده او الفتلة اسفل اللي بين الغرزتين، الفها وادخلها في السنورة واشتغلها غرزة بالشكل ده. قبل ما اشتغلها هحط دبوس علامات عشان احدد غرز الصباع.
ودلوقتي هشتغل الغرزة اللي زودتها. طبعا الغرز كلها بشتغلها عدل ما عدا الغرز بتاعة الضفيرة. هشتغل الغرزة اللي زودتها وغرزتين دول اللي بزود قبلهم وبعدهم، وبعد كده هزود غرزة تانية بعد الغرزتين بنفس الطريقة. هشتغلها الأول، بعد كده هحط دبوس العلامات. بقوا 4 غرز، يبقى دي الغرز بتاعة الصبع. بين الدبوسين الأصفر الغرز بتاعة الصباع. طيب انا دلوقتي بشتغل الايد الشمال، اللي هيحصل ان انا هبدأ اشتغل 16 غرزة بتوع الضفيرة، ولكن انا بشتغل ايدي اليمين فهشتغل 16 غرزة كلهم عدل، اللي هي غرزة مرنة كله عدل. اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية، تسعة، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16. السطر دوت مش هبدأ في الضفيرة، السطر ده هزود الغرز 4 غرز عشان يبقوا 20 غرزة بدل 16. فهبدأ اشتغل 4 غرز وازود غرزة، وبعد كده كل 3 غرز ازود بعديهم غرزة، لان الضفيرة بتلم معايا زي ما انتم شايفين كده. هشتغل اول حاجة 4 غرز. لو بشتغل ايد الشمال ببدأ من التلاتة، 3 واحدة 3 واحدة 3 واحدة، وفي الاخر خالص بيفضل عندي 4 غرز. دي في الايد الشمال، لكن في الايد اليمين ببدأ بالاربع غرز. عندي دبوسين تانيين لونهم مختلف عشان غرز الضفيرة. هحط دبوس علامات، هشتغل 4 غرز، كده اشتغلت 3. أربع غرز. دلوقتي هزود غرزة، وهشتغلها، وبعد كده هشتغل 3 غرز وازود غرزة، ازود غرزة، اشتغلها، وبعد كده اشتغل كمان 3 غرز، وازود غرزة، وازود غرزة، وهيفضل معايا في الاخر 3 غرز. في الايد الشمال بيفضل اخر حاجة 4 غرز. كده انا خلصت ال20 غرزة بتوع الضفيرة. هبدأ اشتغل السطر التاني
طبعا غرز الصباع انا بزود في سطر وسطر تاني لا، يعني سطر وسطر لا. يبقى دلوقتي السطر ده انا هشتغل غرزة الصباع بس، مش هزود فيها اي غرزة. ودلوقتي هشتغل 16 غرزة كله عدل لحد ما اوصل لل20 غرزة بتوع الضفيرة. طبعا في الايد الشمال ال20 غرزة بتوع الضفيرة بيبقوا الاول، وبعد كده بشتغل ال16 غرزة اللي هم كلهم عدل. انا هشتغل لحد دبوس العلامات. كده وصلت لل20 غرزة بتوع الضفيرة. انا عايزة احط دبابيس العلامات في غرز الضفيرة بس، مش في الغرز اللي هتكون قبلها وبعدها كمان. يعني الغرز دي بتمثل غرز ظهر الايد كلها، فانا عايزة احط دبابيس العلامات على الغرز بتاعة الضفيرة بس. فهشرح معاكم غرزة الضفيرة. غرزة الضفيرة بتقبل الاسم على 11 زائد 3 غرز، 11 غرزة زائد 3 غرز، يعني مجموع الغرز 14 غرزة. طبعا انا بوصل ال14 غرزة دول في وسط ال20 غرزة. يعني ال20 ناقص ال14 غرزة هيفضل 6 غرز، يبقى في 3 قبل الضفيرة و3 بعدها. في 3 غرز عدل قبل الضفيرة و3 غرز عدل بعدها. فانا هنقل دبوس العلامات 3 غرز، هنقل دبوس العلامات 3 غرز يمين و3 غرز شمال. يعني هحطه هنا عشان اكون عارفة لما يجي عندي دبوس العلامات ان انا هبدأ اشتغل السطر بتاع الضفيرة، مش في غرز قبلها كمان هتتشغل ملهاش علاقة بالضفيرة. دول هيتشغلوا عدل عادي زي غرز وش الايد. وده كمان هنقله 3 غرز. يبقى الغرز عندي اللي بين الدبوسين دي غرز الضفيرة بس. طبعا سطرين بالظبط وهنشيل دبابيس العلامات لانه هتبان عندي الغرز، لان الضفيرة هيسبقها 3 غرز مقلوب وهيبقى بعديها 3 غرز مقلوب، فالغرز هتبقى باينة جدا مش محتاجة دبوس علامات. السطر الاول في الضفيرة اول 3 غرز مقلوب، و8 غرز عدل، واخر 3 غرز مقلوب. بعد كده بنقل دبوس العلامات وبشتغل باقي الغرز عدل.
ده بداية سطر جديد. السطر اللي فات ما زودناش في غرز الصباع، والسطر ده هنزود. هشيل دبوس العلامات او هنقله وازود غرزة. اشتغل كل الغرز عدل، وازود غرزة، وانقل الدبوس التاني. هشتغل كل الغرز عدل لحد ما اوصل للدبوس الاحمر. التاني في الضفيرة هنكتب مع بعض الضفيرة، الضفيرة المضاعفة. طبعا دي على السنورة الدائرية، لانه على السنورة العادية بتختلف طبعا. عدد الغرز بيبقى الاسم على 11 زائد 3. السطر الأول 3 مقلوب، هو كل سطور الأول والتاني والتالت والرابع زي بعض بما إني بشتغل على السنارة الدائرية. لو بشتغل على السنارة العادية بشتغل السطر الأول 3 مقلوب، 8 عادل، 3 مقلوب. على السنارة الدائرية الثلاث سطور اللي جايين زي السطر ده بالظبط. على السنارة العادية بشتغل زي وضع الغرزة على الإبرة، يعني لو الغرز قدامي مقلوب بشتغلها مقلوب، لو عادل بشتغلها عادل. إنما السنارة الدائرية بشتغل 4 سطور بنفس الشكل ده كده، 3 مقلوب، 8 عادل، 3 مقلوب. السطر الخامس بشتغل 3 مقلوب، بعد كده بنسلت غرزتين ونشتغل غرزتين من على السنارة. الغرزتين اللي بنسلتهم دول بنسيبهم ورا الشغل، ونشتغل غرزتين، وبعد كده نشتغل الغرزتين اللي احنا سلتناهم. طبعا الغرز كلها عدل بنشتغلها عدل، وبنكرر نفس الخطوة مرة تانية. يبقى انا سلتت غرزتين، اشتغلت غرزتين عدل، وبشتغل الغرزتين اللي انا سلتهم على السنارة الاحتياطية برضو بشتغلهم عدل، وبكرر اللي بين العلامات مرة تانية. بكرر اللي بين العلامتين اللي هي السلت، وبعد كده بينتهي السطر معايا ب3 مقلوب.
ده السطر التاني هشتغل 3 مقلوب، يبقى السطر التاني والتالت والرابع هيكونوا زي السطر الاول بالظبط، 3 مقلوب 8 عادل 3 مقلوب. تمن غرز عادل و3 غرز مقلوب. و3 غرز مقلوب. الغرز دي بشتغلها عادل. طبعا انا بشتغل في الجزء ده، والسطر الخامس هو اللي هيكون فيه سطر السلت. طبعا انا زودت السطر اللي فات في غرز الصباع، السطر ده مش هزود، هشتغل الغرز بس كلها عادل وانقل الدبابيس في نفس المكان. وهشتغل كل الغرز عادل لحد ما اوصل للدبوس الاحمر عشان اشتغل السطر الثالث في الضفيرة. دي غرز الضفيرة. السطر الثالث في الضفيرة برضو زي السطر الاول والسطر التاني، 3 غرز مقلوب 8 عادل و3 مقلوب. طبعا ال3 غرز مقلوب اللي قبل ال8 غرز والتلاتة اللي بعديهم بيبينوا معايا غرز الضفيرة، فانا خلاص مش محتاجة دبابيس العلامات. انا لما اوصل لغرز الضفيرة هكون عرفت ان انا وصلت لها من ال3 غرز دول، وعلى طول بيتشغلوا 3 مقلوب. التغيير بس بيكون في ال8 غرز اللي بينهم. فانا هشيل الدبابيس خلاص مش هحتاجها تاني، هسيب بس الدبابيس بتاعت غرز الصباع. وهشتغل دلوقتي السطر الثالث في الضفيرة، 3 مقلوب 8 عادل 3 مقلوب. بعد كده بشتغل ال3 غرز دولت عادل، والسطر ده فيه تزويد في غرز الصباع لاني ما زودتش السطر اللي فات، فهزود غرزة بعد دبوس العلامات الاول وغرزة قبل دبوس العلامات التاني.
وبعد كده بشتغل كل الغرز عدل لحد ما اوصل لل3 غرز المقلوب، اول 3 غرز في غرز الضفيرة. دول اول 3 غرز في الضفيرة، بشتغل 3 عدل سوري 3 مقلوب. وده السطر الرابع في الضفيرة، 8 عدل و3 مقلوب. وال3 غرز دول بشتغلهم عدل. وده بداية السطر الخامس في الضفيرة. السطر ده مفيهوش تزويد لغرز الصباع، بشتغلها بس زي ما هي وبنقل الدبابيس في نفس المكان. بعد كده بشتغل كل الغرز عدل لحد ما اوصل لل3 غرز المقلوب اللي في بداية الضفيرة. دي بداية الضفيرة وده السطر الخامس في الضفيرة. هشتغل 3 غرز مقلوب. وهحتاج الأداة بتاعة الضفيرة أو أي إبرة احتياطية أنزل عليها الغرز. ده شكل الأداة كده. بنزل الغرز على الطرف القصير عشان أعرف أرجع أشتغلها تاني من على الطرف الطويل. بنزل غرزتين بحطهم في ظهر الشغل أو خلف الشغل وبشتغل 2 عدل. وبرجع أشتغل الغرزتين اللي على السنارة الاحتياطية. هعمل نفس الشيء مرة تانية، هنزل غرزتين على السنارة الاحتياطية. أشتغل غرزتين وبعد كده أشتغل الغرزتين اللي على السنارة الاحتياطية.
بعد كده بشتغل ال3 غرز مقلوب اللي في نهاية غرزة الضفيرة، وبكمل عدل لحد بداية السطر اللي هو غرز الصباع، وده شكل الضفيرة. طبعا مش هتبان معايا من اول وحدة. انا هكرر نفس ال5 سطور دول مرة تانية مع المحافظة على التزويد سطر وسطر لأ في غرز الصباع. ال5 سطور دولت والتزويد سطر وسطر لأ في غرز الصباع هيكون خلص معايا غرز الصباع، وبعديها هنبدأ نفصل غرز الصباع لوحدها ونشتغل الجوانتي الجزء فوق اللي هو بتاع ال4 صوابع، ولما نخلصه هنرجع نشتغل الصباع لوحده. طبعا انا السطر اللي فات ما زودتش في غرز الصباع، السطر ده هزود وهشتغل السطر الاول في الضفيرة مرة تانية. طبعا هما اول 4 سطور زي بعض، وسطر واحد اللي فيه اختلاف اللي هو السطر الخامس. لما نخلص الوحدة ديت هيكون غرز الصباع عندي 14 غرزة. فانا هخلص الجزء دوت او هشتغل ال5 سطور دول وهرجع لكم مرة تانية عشان اوريكم ازاي هنفصل غرز الصباع لوحدها، وهنكمل شغل الجزء اللي فوق، وبعد كده نشتغل الصباع لوحده. شايفين عندي التزايد؟ طبعا انا هعرف بعد كده التزايد من غير دبابيس علامات انا هشيلها. عندي غرزة ثابتة اهي باينة، بزود قبلها وبعدها. وطبعا برضو غرز الضفيرة بتبقى معروفة جدا من ال3 غرز المقلوب اللي قبلها وبعدها. فدبابيس العلامات بالنسبة لي دلوقتي هي بتعطلني مش بتعرفني حاجة، لكن انتوا لو بتتلخبطوا خليهم موجودين افضل ما يحصل معاكوا اي لخبطة. انا هشتغل الوحدة دي مرة تانية وهرجع لكم عشان نكمل بقية الجوانتي مع بعض. كده انا اشتغلت وحدة مرة تانية. لما نيجي نقيس كده الجوانتي هنلاحظ ان الطول بتاعه مع بداية الصبع بالشكل ده. يبقى كده انا خلاص هفصل غرز الصباع عشان اشتغل لوحده واشتغل الغرز بتاعت ال4 صوابع لوحدهم. طبعا شايفين الاختلاف في الضفيرة وفي اتجاه الصباع. انا كده اشتغلت وحدتين، ودلوقتي عايزة انزل غرز الصباع. لو عديناهم كده هيطلعوا معايا 14 غرزة. هنزلهم كده على دبوس احتياطي او اي دبوس عندكم يكون بيتقفل عشان الغرز متقعش من عليه. ودلوقتي هبدأ اشتغل الغرز بتاعة ال4 صوابع مع بعض بشكل دائري، اللي هو الجزء ده. الجزء ده بقى عبارة عن وحدتين ضفيرة
وبعد كده بشتغل ال4 سطور الاولانيين في الضفيرة بس من غير السطر الخامس. طبعا بشتغل كل الغرز عدل لحد ما اوصل لل3 غرز المقلوب. طبعا بلم كده الجزئين دول على بعض على قد ما اقدر. بشتغل كل الغرز عدل لحد ما اوصل لل3 غرز المقلوب. ابدأ اشتغل السطر الاول في الضفيرة واكمل بعديها كله عدل لحد ما اوصل لهم مرة تانية اشتغل السطر التاني بشكل منتظم. انا وصلت كده لل3 غرز المقلوب اهو. يبقى اشتغل السطر الاول في الضفيرة 3 مقلوب 8 عدل 3 مقلوب. هنا في غلطة، انا اشتغلتهم ال3 غرز المقلوب، اشتغلت غرزة مقلوب غرزة عدل غرزة مقلوب، ولكن هما 3 مقلوب. بعد كده بشتغل ال8 غرز دول كلهم عدل. وال3 غرز دول بشتغلهم 3 مقلوب. بعد كده بكمل كل السطور كل الغرز عدل لحد ما ارجع تاني لغرز الضفيرة عشان اشتغل السطر التاني في الضفيرة. ده المكان بتاع الصوبة. هكمل بقى بنفس الشكل السطر التاني واكمل بقية الوحدة الاولى. والوحدة التانية كمان هشتغلها مرة تانية، وبعد كده اشتغل 4 سطور الاولانيين في الضفيرة وارجع لكم نشتغل مع بعض غرزة البليسيه اللي هي هتكون عند الصوابع من فوق، ونشتغل الصوبع مع بعض. ده بيكون شكل الجوانتي بعد ما اشتغلت الوحدتين والاربع سطور. دول وحدتين ودول اول 4 سطور في الضفيرة. بعد كده هشتغل غرزة بليسيه زي اللي اشتغلتها في الاول خالص. طبعا بنعرف بداية السطر ونهايته من الفتحة بتاعة الصباع، بنمشي كده مع الفتحة كده نهاية السطر، والتانية دي بدايته. غرزة البليسيه عبارة عن غرزة عدل وغرزة مقلوب. بنشتغل 5 سطور غرزة عدل وغرزة مقلوب، وطبعا عدد الغرز زوجي، فمش هيحصل معانا ان احنا نتلخبط مثلا ونشتغل فوق العدل مقلوب او فوق المقلوب عدل. لا، هو لو فضلنا نشتغل غرزة عدل وغرزة مقلوب هتيجي كل الغرز العدل فوق العدل وكل المقلوب فوق المقلوب.
انا هشتغل 5 سطور غرزة عدل وغرزة مقلوب، وارجع نقفل مع بعض ال4 صوابع. ده شكل ال5 سطور بعد ما اشتغلتهم. ودلوقتي هبدأ اقفل. انا بقفل على المقلوب، يعني بشتغل كل الغرز مقلوب وانا بقفل. هشتغل غرزتين مقلوب وانزل الغرزة اللي ورا، واشتغل غرزة مقلوب وانزل الغرزة اللي ورا، اشتغل غرزة وانزل الغرزة اللي ورا من غير موقع الغرزة اللي اشتغلتها في الاخر. طبعا لما بنمسك الخيط بالشكل ده بتساعدنا ان الغرزة ما تقعش. ده شكل التقفيل. هكمل تقفيل بقية السطر وارجع اوريكم ازاي هنقفل الدايرة بتاعة السطر. كده انا خلصت تقفيل السطر كله بالشكل ده. هحتاج ابرة كروشيه. هدخل كده في الغرزة الاولى وهسحب الحلقة الاخيرة دي منها عشان اقفل السطر، اقفل الداير ما يكونش فيه جزء مفتوح. بعد كده هقص الخيط وهعدي طرف الخيط من قلب الحلقة الاخيرة واشده كده. انا قفلت خلاص السطر. ده شكل الجزء ده. باقيلي اشتغل الصوبع. هنزل الغرز دي على السنارة وارجع لكم مرة تانية. كده نزلت الغرز تاني على السنارة. هشتغل اول حاجة سطر كله عدل، وبعد كده هبدأ اشتغل غرزة عدل وغرزة مقلوب، غرزة بليسي 4 سطور، وده بيكون الشكل النهائي ليه. باقيلي بس اشطب الفتل دي. هشطب معاكم واحدة عشان نقفل بيها
الفتحة دي اللي بين الصباع وبين الأربع صوابع، وباقي الفتل كلها بتتشطب بنفس الطريقة. هقلب الجوانتي وهستخدم إبرة التشطيب هدخل بطرف في المكان ده، وبعد كده هدخل فوق في الجزء اللي فوق والطرف التاني هدخل في المكان دوت، انقي غرزة ما فيهاش وسع كده وادخل فيها، وبعد كده هربط الفتلتين ببعض وانا بشد كده عشان اقفل الوسع ده. اما طريقة تشطيب الفتل دي هتكون بنفس الطريقة. هاجي في المكان اللي يكون فيه غرزة البليسيه، وهدخل في الغرزة العدل بالشكل ده والف مع الغرزة بالشكل ده واقص الزيادة. باقي الفتل كلها هشطبها بنفس الطريقة. هخلص الجوانتي وارجع لكم مرة تانية، وده بيكون الشكل النهائي للجوانتي. يا رب يكون كان سهل عليكم ويكون عجبكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة لو اول مرة تشوفوني، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد وموديلات جديدة. سلام عليكم.